الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. رمضان كريم. رمضان كريم علينا وعليك، شلونك يا حبيبي، شو اخبارك؟ شلونك يعني؟ الله يسلمك. يا تاج راسي والله، فدوى لعمرك. اسمك الثلاثي ومن وين؟ حسن هيثم فاضل من بغداد. حسن هيثم فاضل من بغداد، حياك الله يا حبيبي، شو اخبارك؟ حسن منورنا. انت النور كله، الله يسلمك يا عيني. يلا هسه يبقى حسن، نستقبل اتصال ثاني حتى نبلش نلعب. نروح. يلا اتصال، نقول الو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. رمضان كريم. رمضان كريم علينا وعليكم، شلونكم؟ والله الحمد لله، وياكم صديق البرنامج. منو؟ أوس؟ متصل. أوس؟ ايه. أوس. أوس أحمد عادل من بغداد. أوس أحمد عادل. نورت يا صديق البرنامج، نورت يا الحبيب. والله منورنا يا أوس. بنوركم، تسلمون. يلا حسن، منو تختار؟ اليوم الكهرباء طافية يعني ما شفت. تمام، نروح لحسن. تمام حسن، لقد وقعت في أيادي أمينة. يا هلا، قبلاتي لك يا حبيبي، قبلاتي لك. يلا شلون؟ وكلا وألف كلا للي يلعب معانا الخصم مالتنا ميامي. يا الله. أو أوس. يلا تمام، نروح لأول لعبة ويانا. مصطفى حسن أنت وأني أوس. ها؟ أني أوس وأنت حسن. يلا أنا حسن. ميامي. نعم. أنت العب بمكاني لأن أنا ما أشوفكم. okay، خلينا نلعب ونشوف. يلا. بس أوس عادي إذا خسرت أنت مع صديق البرنامج، أهم شيء المشاركة. أحس مرة ثانية راح تنور. تمام. تمام حسن، سامعني يا حبيبي؟ حسن، حسن. الو. اوس موجود؟ اي موجود. تمام، انت راح تلعبين مكان اوس، انا راح العب مكان حسن، حسن ما موجود راح العب انا مكانه. okay تمام. يلا حسن اكيد تتابعني. يلا يلا. انا بلش؟ بلشي. اوس انا العب لك مو؟ يلا. ايه. انت لعبينه ما ازعل. يلا. تمام. وألف ألف مبروك لك يا حبيبي حسن، وكلا وألف كلا لك يا أوس يا حبيبي صديق البرنامج، خسرت ويانا وفاز ويانا حسن هيثم فاضل. إذا كنت تشاهدنا يا حسن يا حبيبي من بغداد، مبروك لك، قد ربحت جائزة من صالون وكوافير زهراء بيوتي، معالج الشعر إذا كان شعرك متساقط أو بيك يعني قرطيفة، فهذا معالج راح ينهي لك على كل السوالف اللي موجودة في الشعر. مثل ما ميامي عندك هاي قرطيفه؟ انا عندي شو baby hair. baby hair؟ ايه. تحياتنا لها. شو هاي؟ شو هالالقاب؟ تمام. يلا اما اوس فانت اسمك دخل للقرعه وحصلت خصم 25% من مركز الزهراء بيوتي.